جمهورنا طبعا في لاوس. شكرا لمن جلب هذا الجمهور ليشجع منتخبنا. بسم الله الرحمن الرحيم. مشاهدينا ومتابعينا أينما كنتم، حياكم الله من قناة علاو سبورت في نقل أحداث مباراة منتخبنا الوطني للشباب مع المنتخب الفلسطيني ضمن تصفيات آسيا للشباب المؤهلة إلى النهائيات. طبعا اللقاء الأول اليوم لمنتخبنا الوطني للشباب بقيادة المدرب محمد صالح النفيعي. طبعا هي أول مباراة للمنتخب هنا في لاوس، بالتحديد في العاصمة فينتيان، هذه العاصمة التي تستضيف هذه المجموعة طبعا بجانب منتخبنا المنتخب الفلسطيني ومنتخب لاوس وقوامه أيضا المنتخب الياباني. طبعا منتخبنا سيحاول في هذا اللقاء بالفوز بإذن الله تعالى، كما نأمل أن يقدم صورة إيجابية في هذه المباراة. مباراة قوية. المنتخب الفلسطيني منتخب محترم جدا. الآن محاولة لمصلحة المنتخب الفلسطيني من ضربة ركنية في الدقيقة الثالثة من اللقاء. طبعا لا توجد قنوات فضائية ناقلة لهذه المباراة. ضربة ركنية داخل منطقة الجزاء. من البداية يسجل المنتخب الفلسطيني الهدف الأول عن طريق هذا اللاعب رقم 4 عمر رزاق. إذن عمر رزاق يسجل أول أهداف المنتخب الفلسطيني. هذا المدافع الذي تقدم في الضربة الركنية وسجل أول أهداف المباراة لمصلحة المنتخب الفلسطيني الشقيق. ضربة موجعة من البداية في الدقيقة الثالثة، لذا على منتخبنا أن يركز في اللقاء. هنا الإعادة، لاحظ هنا داخل منطقة الجزاء ارتقاء، لا توجد رقابة خالص على هذا اللاعب. نعم، لا توجد رقابة خالص على هذا اللاعب عمر الذي سجل أول أهداف المباراة من البداية. صعبة لما يكون التسجيل من البداية. المنتخب الفلسطيني ضاغط. ضربة ركنية أخرى. يا ساتر يا ساتر، لكن الحكم يلقي الهدف. الحكم نفس اللاعب على أساس أن هناك دفع. الآن محاولة لمصلحة منتخبنا خطيرة داخل منطقة الجزاء. يحاول ضربة جزاء ممكن لمصلحة لاعبنا قاسم الشرفي. ماذا يحصل؟ حكم اللقاء يشهر الكرت الأصفر الثاني. ربما لديه كرت أصفر الكرت الأحمر. يا ساتر والله، صعبة الآن، صعبة جدا. يا ساتر، يعني إذن قاسم الشرفي يحصل على الكرت الأصفر الثاني وطرد. قاسم يقسم أنه لم يكن متعمدا في السقوط، لكن الآن محاولة لمصلحة المنتخب الفلسطيني خطير. شوف هدف ثاني فلسطيني في الدقيقة 46 في بداية شوط المباراة الثاني. يا ساتر يا ساتر يا ساتر، صعبة جدا لما تتلقى هدفين ويطرد لاعب وتلعب ب10 لاعبين. هنا فرحة المنتخب الفلسطيني. إذن ثاني أهداف المباراة عن طريق بسام عبد الله لاعب المنتخب الفلسطيني يسجل ثاني الأهداف. المنتخب الفلسطيني هدفين، هدف بداية شوط المباراة الأول وهدف بداية شوط المباراة الثاني. ماذا يحصل لمنتخبنا في بداية الأشواط؟ نتمنى أن يعود منتخبنا، لأن هذه المباراة مهمة جدا. هذه المباراة أنا أشوفها أهم مباراة هي هذه المباراة. شوفنا الإعادة، تسديدة من خارج منطقة الجزاء، حتى حارس المرمى في هذه، لكن أيضا ما كانش ضغط من الارتكاز. محاولة تأتي الآن لمصلحة منتخبنا، تمريرة داخل منطقة الجزاء.
هذا الملخص من أحد الصحف في لاوس يعيد طبعا الهدف. الله يا ساتر يا ساتر يا ساتر، يعني الطرد حصل في الدقيقة 47، في الدقيقة 47 بعد الهدف الثاني، بعد الهدف الثاني. يا ساتر يا ساتر، يقسم أنه لم يكن متعمدا. الآن كرة لمصلحة منتخبنا الوطني للشباب ب10 لاعبين. ماذا سيعمل ب10 لاعبين داخل منطقة الجزاء؟ الله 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 الله، حمزة محروس. يا سلام يا سلام يا سلام يا سلام، يعود ب10 لاعبين، ب10 لاعبين يسجل تقليص الفارق حمزة محروس. يا سلام، برافو برافو برافو، كانت نقلات سليمة وتسديدة وفي الشباك الفلسطينية، في الشباك الفلسطينية. هدف إذن أول لمصلحة منتخبنا الوطني للشباب وفرحة اللاعبين. ضربة ركنية الآن، الدبعي جميل داخل منطقة الجزاء، رأسية خطيرة. يا سلام يا سلام يا محمد يا محمد يا قدسي، يا سلام. حلوة حلوة منتخبنا إذا يسجل الهدف الثاني والتعويض. والله كنا يأسين لأنه خاسر بهدفين، وأيضا طرد أحد اللاعبين وتعود ب10 لاعبين. يا سلام يا سلام. محمد قدسي يسجل الهدف الثاني لمصلحة منتخبنا الوطني للشباب. والله كان قاسي كان قاسي في الطرد، كان قاسي. ممكن لو ما في طرد كنا ممكن نسجل أكثر. يا سلام عليك يا بوتشي، يا سلام على الطاير. الله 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 يا محمد يا بوتشي، الله يا محمد يا بوتشي. هدف رائع وعودة جميلة إلى المباراة. آخر فرصة لمنتخبنا من ضربة حرة، آخر فرصة ممكن يسجل الثالث. يلا راحت ويا ليتها ما راحت، راحت ويا ليتها ما راحت. إذا مشاهدينا متابعينا متابعي قناة علاو سبورت على اليوتيوب، انتهت هذه المباراة بتعادل منتخبنا الوطني للشباب مع المنتخب الفلسطيني بهدفين لهدفين. تقدم المنتخب الفلسطيني بهدفين في الدقيقة الثالثة من المباراة في زمن شوط المباراة الأول برأسية عمر رزاق، ومن ثم بعد ذلك أيضا هدف ثاني عن طريق بسام عبد الله في الدقيقة 46، يعني الدقيقة الثانية من زمن شوط المباراة الثاني. ولكن عاد منتخبنا وعاد وسجل هدفين عن طريق اللاعب حمزة محروس، وبعد ذلك عن طريق محمد بوتشي. طبعا نتيجة هذا اللقاء إيجابية، رغم أن المباراة في حصل فيها ظروف كثيرة بالطرد والعودة ب10 لاعبين، لكن نقول للاعبينا ما قصرتم، وإن شاء الله نعود ويعود منتخبنا في المباريات القادمة، لأنه الآن منتخب لاوس يتصدر المجموعة بعد الفوز على منتخب قوام بثلاثية نظيفة. المنتخب الياباني لم يلعب حتى الآن، والكل يترقب كيف مستوى المنتخب الياباني. علينا أن نجتهد في المباريات القادمة بإذن الله، وسنحقق نتائج إيجابية في المباريات القادمة. نجونا من خسارة للأمانة في هذه المباراة، ولكن نشكر المدرب ونشكر اللاعبين على العودة رغم صعوبتها، يعني تخسر بهدفين نظيفين وبعد ذلك تعود إلى المباراة. والكل يعلم أن أول مباراة لها ظروفها وهي صعبة جدا، والمنتخب الفلسطيني ليس منتخب سيء، يمتلك عناصر شابة رائعة. بإذن الله تعالى أن يكون منتخبنا في قادم الأيام
منتصرا. وأنا يعني أنصح الجمهور أن لا ينتقد المدرب أو اللاعبين من بدايتها أو من أول مباراة، لأن القادم أجمل بإذن الله تعالى، ويحتاج التشجيع وليس الإحباط كما يفعل البعض في صفحات في الفيسبوك. إذا المشاهدين الكرام، طبعا كان هذا هو الملخص بعد أن حصلنا عليه بصعوبة بالغة بسبب عدم نقل المباريات، لكن إن شاء الله المباراة القادمة سنتحدث عليها، وسنتحدث أيضا عن هذه المباراة، ستكون منقولة المباراة القادمة بإذن الله تعالى، وربما تنقلها القنوات اليمنية، ونتابع منتخبنا الوطني للشباب الرائعين جدا الذين عادوا إلى المباراة وعادت أرواحنا معهم. شكرا للمدرب والجهاز الفني، شكرا لكم مشاهدينا متابعينا، كنت معكم أحمد علاو في هذا الملخص الرائع، تقبلوا تحياتي، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.